أرسط زينا أبي إثيوبيا زركبوا إيرتراويان أبي مرجع كساتوفي يقدروا 5 لو تحبيرون CPJ نستج أوي غازيتنيا مليون بينا بغلطف كفتح تساوي تعريبو نبرتي مروي لمقراط حيلي إلكتريك زخنن تقاوم سمعهم كابينة منسترات بونتلاند بوليتيكاوي سممع كجبر تساويهم أمريكا من قصقاص بجل حوتي نيمن نابزباوي جيجتات يقوتالو كتبل كسيسا حلوة إسلاموي ثورة إيران سممع تخشي دوم مبال أنت تتأحيسو قلطف قبرة ملسيك كما ذهب أطنكغو 17 ميازيا عام 2026 سلام وكبرات تعزبتنا نلومي استدالو زيناتات حيزنا قريبنا لنا أرستاتهم سمعهم سرسرهم سعب أبي إثيوبيا زركبوا إيرتراويان أبي مرجع كساتوفو يقدروا 5 لو تحبيرو أبي إثيوبيا زركبوا إيرتراويان أبتي بحادة سنة 2026 سلاسل مبل شوعي هاجراوي مرجع كساتوفو يقدروا 5 لو أبستفل عليه كتماتات تهاجر زركبوا إيرتراويان نإيرسا ذهبوا حبريتا يملكت أبي كتما أديس آبا تركب سلامويت كفلا سمان دحنتها استغيره أنا إيرتراويتي أب مرجع كساتف هيدلنين تبلكم كسمعوني أي كالون نبارد كساب سخونجي قدن كتمرز لكي حجي فايدان تلكي كيزي كي وسد كتمزقبي إخيلم ممرحي هبومني أبي سكفتا يركبالخو كتبل زقات أما تقلت حدا أماني الأفوركي سمو استغير أب آدماز نبرون إيرتراوي كنسون كمرز تمزقبي خام بالو يتقس أبي كتماتات كل الأمحارات هنا بتمسسالي من قدي إيرتراويان كلهم بيتم كادرتات تيوردان خمس قبن كمرتون يقدروا 5 لو أبتني إرسال سهبوا حبريتها يردو تمالي 10 ميازي أبقى لكبابيتات أديس آبا زركبوا كادرتات سرحتنياتات منقستن إيرتراويان تقارون كالو زيقاتات زركبون فايدة مللي منت انت حسكم كتمرتون انتان كتمزقبوا أرلكم بعلنا كنوحا سوكمينا نابلو موعلهم قلقلو وهابتريئتو وستيوخم نيقنزبو بتوسخي استمزقبا حيل سب أزي وحد بمخانون مزقبا حدت معلتات سلاز ترفو لومي 10 ميازيا غزان نازرو كمزقبو قسقاس أب مكيات تسأميدهم وعلوم أبي إثيوبيا أبتي حدا سنة 2026 زكايد مسرح مرجع أبي قدما مرجع بمنقستن كادرتاتن زقبر زلو دفيتن زغطاتن أبات حساسابي درجة بتحو كم زلو مرجع بورد مت حساسابي أوزي منبارو تنتنتي بوليتيكا يزخخرو أبي إثيوبيا أبي زكايد مرجع فتحاون ديمقراسياون كوينو كحلف تمنيتن بهاجن بزحاتو كانتخونه أبايتا منقستن كادرتاتن بزقبرو زغطاتن دفيتاتن سقاتك حدر لوم الطريقة مخانو استفلاليو مهراتن ፖለቲከኛታትን ይገልጹ CPJ نستجوي غازيتنيا مليون بينا بقلطف كفتح تعوي تقريبو كوميتي مكلخال غازيتنيا تا CPJ مننتهم بزي تفلطو القصبات عبرسه كتما إثيوبيا أديس آبا نزي تجوي غازيتنيا أديس ستاندرد مليون بينا بهصص كفتحو نسب سلطان إثيوبيا صويعوم CPJ ابزوص او مغلصي غازيتنيا مليون ربع 15 مياديا نايز عمت نكو كاب كفل زينا بتراكدان زلبسو دق تبعتيو توسيدو ناب زي فلط بوتا كمستوس تحبيروم غازيتنيا تكال مع كان زينا أديس ستاندرد مليون بينا بتم مننتهم بعل زي تفلط صبات كابز جوا لعلي كلتا معلتي مغبارو بزعبا دحنتون كنتاتون زياده نسدرابيتون مسارحتون كبيد فرحن سنبادن فطيرلهم كمزلو اتي حبريتا يملكت تليفون غازيتنيا مليون بينات مال مشيت ساعة 10 حصير اوان صريحه كانت نبرت بونو بوغن تا تليفون كتعصب بمخاله كفل زينا أديس ستاندرد زغلص خوينو از دما توسخي كبيد سكفتان خفطر غيرو خمزلو تفليطو جاكين بابليشينغ حلافنتو استوسنا ناي ولق كوبانيا بوليس أديس آبان كومشن بوليس فيدرالن حويسو زملكتهم أكلات بزعبا مدفع غازيتنيا مليون بينا بقلطف قلصون عمقن زبال مرمراكا كايدون بقلطفن بسلام كملسن صوعو غازيتنيا مليون بينا عب منغستاون ناي ولق مراخب بزهان نوح عمتات لمد زلو سترازم محادر لم بزلو غازيتنيا يوم ازي مچويتي ابز حلفو حدت اوار حب كفل زينان كالو سرحت أديس ستاندردن تدغاغامن እና سغن زخي زلو ጸጥታው መምሕደራውን ጸጥታት ابز رأيلو زلو اوانيوم وانا سناداي أديس ستاندرد يوناس كدر نازي زسنبت تግባር بتري نخونو ነው ይናይሉ ጋዜጠኛ ሚሊዮን በመነቶም ዘይተፈልጡ ልቀሰባት ምጭዋይ ተቀባልነት ዘይብሉን አዝዩ ዘተሐሳስብን ምዃኑ ገሊጾም
بقلطف كفتحنا حتى زملكتو أكل دما دحنة نمرققات لعلنات حقين محلاون بقلطف سقمتي كواسد نتسوعيلو جاكين بابليشينج دحنة سرح تنياتاتو نات برسن متكلات لعلنا حقن زلو توفاين الداقيمو بمرققات زملكتو ماكلات نازقو دايزل على أقل وكا قبرلو تقليبهم سدرابيتو مسارحتون كومشين سبعون مسلات إثيوبيا بحبار كنتات مسوار مليون بين زملكتو أكل كمرمرت حتى تنات كرقاقتن تسويع مالهم أبي بوليس أديس أبا كومشينا فيدرال بوليسن قال بوليس أبياتاتن غازيتنيا مليون مدلاي أبستقبر مسرح مدلاي مسانا يلنز بالملسي كام زرخبو اتحبريتا يرد أبي إثيوبيا زرأي زلو بوليتيكاوي تاون زي مرققا نهزبت هاجر ترقم وحسنت من بارا بحدقا أأتيو أب شغلتن سقاتن كنبري أصبو كام زلو تنتنتي بوليتيكا يغنزبو نبرتي مروي نمقراص حيلي إلكتريك زخنن تقاومو أسمعهم أب سمين سودان نبرتي كتما مروي نتن لعلى حدا سمون زقاطمو مقراص حيلي إلكتريك زخنن هزباوي تقاومو كمزا كايدو صبصاب سودان تريون يحبر أت مقراص أب لعلتي أب سودان زقصل زلو ግጭት ንመዓልታዊ ናብራን ቁጠባዊ ምንቅስቓሳትን ነበርትታ ከተማ ዝጸለወ ኮይኑ ብፍላይ ኣብ ጽላታት ሕርሻን ኣገልግሎታትን ልዑል ክሳራ ኣስዒቡሎ እዚ ድማ ነቲ ድሮ ኣጸጋሙ ኮይኑ ዘሎ ኩነታት መነባብሮ ዝያዳ ኣጋዲድዎ ምህላው اتمنج حبيروم نبرت تخبابي كوينات سودان كابز جمرات حزب سنكي أب ترانسفورمراتن ما سرت لمعتن زبات جودات كونتات من نبابرون هزباويا قلقلوتاتن أبز خف كونتات وديو كمزل حبيروم سب مزي كوبانيا هولدينغ حيلي إلكتريك سودان دمات مقرات حيلي إلكتريك كاب مروي بزقات أمام بلشاو ترانسفورمرن كاب جبت زقاتو حيلي إلكتريك بمن كاين كمزخانها أبريهم وسيهم دم بسنك حزرات ملاواتي أو حتى جناتات كمستدناوين كيلاتات تكنيك نت حيلي إلكتريك ناب نبورن مملاس رحم يقتلو كم سلون حبيرهم لعلواي بايتو تا ختما قلولاو تهاجر كهدت أتا كعبن كاب قدم مروي زوات صحافتي وحسنت كركب نزلب وقعوي مذكر نزملكتهم سب سلطان غريبهم أتي كونتات بقروا أوان تزيت فتيح حقن تقاوموتات كقادد كم زخل أتنققو إذا تقاوموت رئيس اللو سودان سيفيح سبعون قطبان بدو تتاقات إمواب زلوالون منقص تهاجر هزوز ملاش أب زي هبلون زلو أوانيو كابينة منسترات بونتلاند بوليتيكاوي سممع كقبر تصويعهم كابينة منسترات بونتلاند بريزيدنت حسن شيخ محمود بزعبا مرجع كل مداوي بوليتيكاوي سممع كختل بمتصوع ننوح وان زنح عصوانة هاجر زيادة ناب زي مرققا كوستا كم زخل أتنقغهم إذا تصويع الدحرتي ببريزيدنت بونتلاند سعيد عبد دلاهي داني زمرح أخيبا كابينة منسترات زمت قوينو 4 عامت عدما سلطان بايتو فيدرال بعصر 4 ميازيا نايز عامت مززام وسعيبو هاجراوي بوليتيكاوي كونتات أب زقمقم اللؤوان نابزو سانة بتحوم كابينة منسترات أبزوت مجلسي بيت مخرب بريزيدنت نتسترف جزية تقيمو أبتهاجر تقبل نزلوا مرج أن مكياد كل مداوي سممع كبت احتويعو سبب سلطان بونتلاند بزعبا بوليتيكاوي أنفت صوماليا سكفتو أن بمجلس زي مسمى داق ما يوطري كل عقلن أبي وشتي فيدرالاوي سرعات مرققا كدخ من كم زخلات أنقام من محدار بونتلاند أبسا في حمر دان هاجراوي حادنتن استمسرت موديل مرجعك قرب زلوا دقف دقيمو هرقاقيتو أزيز أوعيد سلطان بايتو مستودة بوليتيكاوي وطرات الناس أبي زخدولو زلوان اتعد ما سلطان قدمي مززامو أبز حالفو من محياشات قوام زملكات كتعات أبز الرأيلو زلو أوانيو أمريكا من قصاص جل حوتين يمن نابزواوي جيتاتي غوتالو كتب الكسيسا أبي حبرات هاجرات تلقى أمريكا مكتل وكيل فولي بوليتيكاوي قدات أمباسادر جينيفر لوكيستاتا أبي يمن زركبو من قصاص جل حوتي أبل على إسرائيل متقعتي مسايلات سبع البون فرتن أبي مجمر طاور حميازيا بمكياد هواخي تكبارات كم زفت أمو كسيسام أبايتو تسطى حبرات هاجرات أبزهابتو مجلزي محزنت من قصاص جل حوتي مسيران ربحات تيران زقلقلن نهزب يمن زلو نعقتن شللتنتن زنصبارق مخانو أسميرات اللوم نسا قبل على السيفيلاز فتسم زلو قصالي ما أسرتن متقعتن سكفتا بمغلاط أبي ورح مقابيتن استفتسم متقعتي ميسايل سدرابيتات علامات قبره أبي لعلي هصانات كساراتات زسعبه كمون مدفع مسوارن كم زلو التحساسيبا نسا جل حوتي أمريكاوين زركبوم
ልዕሊ 70 ኣባላት ሰራሕተኛታት ሕቡራት ሃገራት ሰብኣዊ ሰራሕተኛታትን ዲፕሎማሰኛታትን ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ኣሲሩ ከም ዘሎ ኣመልኪታ ብቕልጡፍ ክፍትሑ ድማ ጠሊባ ብተወሳኺ ኢራን ኣጽዋር መሳርሒታት ሎጂስቲክስን ስለያን እትህቦ ደገፍ ንውሳነታት ባይቶ ጸጥታ ንጹር ምጥሓስ ምዃኑ ኣስሚራትሉ ሓለዋ እስላማዊ ሰውራ ኢራን ስምምዕ ተኽሲ ደው ምባል እንተተጣሒሱ ቅልጡፍ ግብረ መልሲ ከም ዝህባ ጠንቂቑ ሓለዋ እስላማዊ ሰውራ ኢራን ኤርጂካ ብመንጎ ኢራን ኣሜሪካን እስራኤልን ዝተበጽሐ ስምምዕ ምቁራጽ ተኽሲ እንተተጣሒሱ ቅልጡፍን ሓያልን ስጉምቲ ንምውሳድ ድሉው ምዃኑ ጠንቂቑ ሓለዋ እስላማዊ ሰውራ ኢራን ብምኽንያት እቲ ጽባሕ ዝኽበር መዓልቲ ዕጡቓት ሓይልታት ኢራን ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ንዝኾነ ይኹን ወተሃደራዊ ስግኣት ብዓናውን ቀታልን ሓይሊ ንምምላስ ሙሉእ ምድላው ከም ዝገበረ ገሊጹ እዚ መጠንቀቕታ እቲ ብ8 ሚያዝያ ናይዚ ዓመት ዝተበጽሐ ተኽሲ ደው ምባል 22 ሚያዝያ ክውዳእ ምስ ምዃኑ ተኣሳሲሩ ወጥሪ እናወሰኸ ኣብ ዝኸደሉ ዘሎ እዋን እዩ ተዋሂቡ ዘሎ ዶናልድ ትራምፕ እቲ ስምምዕ ክቋረጽ ከም ዝኽእል የፈራርሕ ምህላው ድማ ነቲ ኩነታት ዝያዳ ኣተሓላሊኽዎን መጻኢኡ ዘይርግጽ ገይርዎን ከም ዘሎ ጸብጻብ ኣገልግሎት ዜና ጀርመን ይሕበር ተንተንቲ መግለጺ ሓለዋ እስላማዊ ሰውራ ኢራን እቲ ዝተበጽሐ ተኽሲ ደው ናይ ምባል ስምምዕ ክፈርዝን ኣብቲ ዞባ ዳግማይ ወተሃደራዊ ግጭት ከስዕብ ከም ዝኽእልን ዘጉልሕ ምዃኑ ይገልጹ ክቡራት ተኸታተልትና ንሎሚ ዝተዳለዉ ዜናታት ኣብዚ ዛዚምና ኣለና ስለምክትታልኩም ኣዝና እናመስገንና ጽባሕ ብኻልእ ትሕዝቶ ዜናታት ክሳብ እንራኸብ ሰናይ ይሁን